بعد إلغاء عيد الأضحى بالمغرب من طرف الملك محمد السادس. الملحوظ هذا الصباح تراجع كبير في أسعار المواشي، والحواله رجعوا لثمنهم الأصلي. الحولي ديال 40000، فين هو الحولي ديال 40؟ هذا. هذا. هذا ولا ب 40. استنى نشوف فين. هذا. السلام. شحال دايرين؟ 40000، 45، 46، ما هي. لا، قول لنا الشريف، السلام عليكم، هذا راجل كبير مشريين 100، 50 50، طاح في الثمن. امتى شريتيهم؟ اليوم. ولكن واش قبل كانوا هادو كيديروا 50 50؟ وكثر وكثر. يعني الثمن طاح. وكثر، وطاح الثمن. الثمن لا. وقول لي باقي تكسب امتى؟ لا، ما عندناش، ما عندنا، ما بقيناش كسبوا، مش احنا غنعطوهم فوق اصاحبي. مشاو، هذا كنا كنبيعوه ب 80، 90. لا، هذا 100، 110 باش كان داير في السوق. لا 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 لا، لا، هذا هذا العام هذا كنتو كتقولوا فيه 100، 110، 120. هذه كاينه هذه. لا لا، كندور اخويا في السواق انا ما.